السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا bien. مازلنا مع عمل والصرامه. كاين des fois يجونا طوموبيلات هكذايا les ralentis تاعهم الصبر. هذه حنا خدمناها على كل حال، مازال ما سكانيناهاش. عندنا تشيك شاعل وال ralenti حابط، شوف ها تعاود تاكسيليري يعاود يحبط، يشد روحه بعد يعاود يحبط. هنا واش راح نديرو له؟ بسم الله، نعاودو نطفو الطوموبيل. بسم الله، هنا راح نديرو installation auto-adaptateur. هذه هي l'opération تندير مور كي démonter طوموبيل ولا تنحي كاش عفاسي ولا. هنا تدخل pack réparation، installation des adaptateurs adaptatif. oui خويا يعني جاي هنا تقول لك couper contact 15 secondes، ومن بعد دير remettre contact، ومن بعد كذا ومن بعد كذا ومن بعد كذا حتى تكمل l'opération هذه. كريم اصبر عليا، راني جاي دقيقة، اصبر. ها هنا عاود mettez contact 15 secondes. موراها نديرو effacement défaut، نشوفو واش يدخل. هنا couper contact، لا non مو خلاص، remettez contact dans 15 secondes و démarrer. يا ربي استغفر الله العظيم. نشوفوا واش تقول واش ما تقولش. نفاصلوا les défauts parce que نوضناها وكانت فيها fiche تاع بوبينه عيانه، les fiches les bobines ما يروحوا لهم بزاف. هنا c'est bon l'opération خلاص. هنا واش نديرو؟ نروحو نيفاسيو parce que كان عندنا défaut في البوبينه numéro 2. هاوليك commande bobine numéro 2، بدلنا la fiche complète. Bon وعندنا normalement كاش défaut واحد اخر هنا ما كاش. هنا les sondes راني مديبرونشيهم باش نشوفو واش كاين. بسم الله. Normalement رانا في رحمة ربي، normalement رانا في رحمة ربي. الا كتب ربي ralenti هاولي كيشد روحو. Normalement يتسقمت ورانا في رحمة. ها داري غير تنوضات تحبط direct. Normalement انا في رحمة ربي. Bon les sondes هنا انا ديبرونشيت باش نعرف الا كش وحده عيانه. هي في الطوموبيل هذو ديبرونشيو التحتانيه parce que كي تكون طوموبيل ما فيهاش catalyseur مليح ديبرونشيها باش طوموبيل تولي تدور مليح، ما يكونش فيها l'excès. هذا ما كان. هذه l'opération مليحة تندار بس بال diag box، تندار بال PPS plutôt. هاي ليك بالسكانر تاع Peugeot، scanner واحد اخر. والله ما نكذب عليكم الا تجوز كيما ال Launch، كيما ال Launch وكاين ال deuxième هذاك اللي يخدموا فيه بزاف. Mais انا على بالي بلي بالبيجو تجوز فيه très très bien. طوموبيل ما فيه رحمه ربي، نخلوها تدور هكذا ونشوفوا ralenti تاعها واش راهي تقول. هنا الطوموبيلات اللي فيهم الغاز ما تجوش فيهم l'opération هذه parce que ما تنجحش، باش الناس تكون على بالها. هذه الطوموبيل كي دير لها الغاز تولي شوية مهبوله، ما فهمتش علاه المشكل تاعهم، تولي شغل يحكمها الهبال حتى تحير كاع. هيا وين تكون معلومة نقسموها معاكم. السلام عليكم.